وزير التجارة والصناعة رياض مزور يتوقع من المغرب أن يتضاعف استثمارات القادمة له في القطاع الصناعي ب3 أضعاف لتصل إلى أكثر من 10 مليار دولار خلال عامين، بما سيرفع إيرادات القطاع إلى حوالي 100 مليار دولار، وهو ما يعادل بالعملة المغربية تريليون درهم. وهذا الرقم التاريخي سبب إنشاء هذه الحلقة، لأنه لا يمكن أن نمر مرور الكرام على حدث استثنائي مرتقب في المملكة بهذا الحجم. فبينما بعض الدول لا تنتج ما قيمته 10 مليون درهم من المواد المصنعة، نجد المغرب يقترب من سنة 2026 بإنتاج صناعي يبلغ تريليون درهم، وهذا سيكون عبر مضاعفة الطاقة الإنتاجية للسيارات في المملكة لتبلغ 1.4 مليون سيارة خلال 4 أو 3 سنوات، بالإضافة إلى تطوير بعض القطاعات الصناعية الأخرى. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. كشف وزير الصناعة المغربي رياض مزور أن حجم الاستثمارات المرتقبة بصناعة بطاريات السيارات الكهربائية في بلاده يقدر بين 45 إلى 50 مليار دولار لإنشاء سلسلة كاملة لإنتاج البطاريات، أي ما يعادل نصف تريليون درهم مغربي، وهذا كذلك رقم استثنائي في المنطقة العربية وفي قارة أفريقيا عموما. وبناء عليه، ما هي أهم الاستثمارات العالمية في المغرب في قطاع صناعة السيارات، والتي ستجعل الإنتاج الصناعي في المغرب يبلغ قيمته أكثر من تريليون درهم؟ وما هي تداعيات هذا التحول على المغرب والمنطقة؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث سيضاعف المغرب طاقته الإنتاجية من السيارات التقليدية والكهربائية من 700 ألف حاليا إلى 1.4 مليون مركبة خلال 3 أو 4 سنوات، على أن يبلغ الإنتاج 1,000,000 سيارة في السنة القادمة. كما استقبلت الحكومة القفزة الاستثمارية المنتظرة بقطاع صناعة البطاريات بتأسيسها في مارس من سنة 2024 أول منطقة صناعية مخصصة لأنشطة هذه الصناعة والإلكترونيات ومكونات السيارات الكهربائية بمساحة تقدر ب280 هكتار على بعد 100 كيلومتر جنوب مدينة الدار البيضاء، واستقبلت استثمارات أولية بقيمة 2.5 مليار دولار تقريبا بحسب ما أكده الوزير المغربي رياض مزور. وشهد المغرب مؤخرا موجة من الاستثمارات الصينية بعد توقيع شركتين صينيتين اتفاقيات لإنجاز مشروعين صناعيين بقطاع بطاريات السيارات في مدينة محمد السادس طنجة تيك شمال البلاد باستثمار إجمالي يناهز 910 مليون دولار. وبالنسبة للمشروع الأول ستنجزه شركة هاي لينغ، إحدى أكبر منتجي النحاس في العالم وعدد من أجزاء السيارات، على مساحة تناهز 30 هكتار باستثمار 450 مليون دولار. بينما المشروع الثاني ستطوره شركة شينزوم الصينية المتخصصة بإنتاج الأنودات لبطاريات الليثيوم على مساحة تقدر ب20 هكتار باستثمار 460 مليون دولار. علاوة على ذلك، يؤسس المغرب منطقة صناعية جديدة تمتد على مساحة 283 هكتاراً وستستقبل 3 استثمارات أولى معلنة بإجمالي قيمة 24 مليار درهم ستوفر 4000 فرصة عمل بحسب الوزير رياض مزور. كما توصل المغرب في أبريل الماضي باتفاق مع شركة BTR جروب الصينية إلى اتفاق لتأسيس أول مصنع لها خارج الصين لإنتاج الأقطاب الكهربائية السالبة التي تعد مكوناً أساسياً لبطاريات السيارات الكهربائية بحجم استثمار أولي يناهز 300 مليون دولار. ويندرج هذا المشروع ضمن حزمة استثمارات صينية معلنة
بصناعة السيارات في المملكة المغربية خلال الأشهر الأخيرة، والتي ناهزت، ركزوا معي، 9.5 مليار دولار، وتتوزع بواقع 6.3 مليار دولار من قبل مجموعة غوشن هاي تيك الصينية العملاقة لإنشاء منظومة صناعية لإنتاج بطاريات السيارات الكهربائية وأنظمة تخزين الطاقة، بالإضافة إلى ملياري دولار ستضخها مصنعة مكونات بطاريات الكهربائية CNGR Advanced Material لبناء قاعدة صناعية بالمملكة إلى جانب 1.2 مليار دولار تعهدت بها BTR New Material الصينية. إضافة إلى هذا، بلغ إجمالي الاستثمارات الصينية المعلنة بصناعة السيارات في المملكة المغربية هذا العام فقط تقريباً 10 مليار دولار، بما يؤشر إلى اهتمام صيني كبير بالمملكة رغم البعد الجغرافي، وهذا له عوامل تتراوح بين تطوير العلاقات الدبلوماسية بين البلدين وبحث شركات بكين عن مخارج لتجارتها التي تشهد انكماشاً مع الغرب بسبب رفع قيمة الجمارك على المنتجات المصنعة داخل الصين. في هذا السياق احتلت السيارات المرتبة الأولى على سلم الصادرات المغربية إلى الخارج في سنة 2023، حيث بلغت 14 مليار دولار بنحو 27% نمو على أساس سنوي. ويتمتع المغرب بمنظومة متطورة لصناعة السيارات تقودها شركتا رونو وستالنتيس، حيث تصل نسبة المكون المحلي في إنتاج السيارات إلى أكثر من 65%، وتعمل بها أكثر من 260 شركة تشغل تقريباً 230 ألف عامل، وفق تصريح لوزير التجارة والصناعة المغربي، والذي يتوقع تضاعف الاستثمارات في القطاع الصناعي 3 أضعاف لتصل إلى أكثر من 100 مليار درهم، أي تقريباً 9.88 مليار دولار في السنة المقبلة بحسب رياض مزور وزير الصناعة والتجارة، الذي صرح بهذا لوكالة بلومبرغ، الذي توقع أن ترتفع إيرادات القطاع إلى تريليون درهم في العام المقبل. واعتمد المغرب العام الماضي ميثاق استثمار جديد يقدم تحفيزات تصل إلى 30% من إجمالي المشروع، وذلك بهدف رفع حصة القطاع الخاص من إجمالي الاستثمارات من الثلث حاليا إلى الثلثين بحلول 2035. كما يشهد المغرب طلبا استثماريا خلال الفترة الماضية، ما دفعه إلى توسيع مساحة ثاني أكبر منطقة صناعية في المملكة بواقع 100 هكتار إضافية استعدادا لاستقبال مشاريع جديدة. وتوجد بالمغرب عدة مناطق صناعية، أكبرها بمدينة طنجة شمال البلاد على مساحة تناهز 517 هكتار، حيث يقع مقر أهم مصنع سيارات في أفريقيا تابع للشركة الفرنسية رونو، والمنطقة الصناعية الثانية والتي خضعت لتوسعة توجد بمنطقة القنيطرة، وهي منطقة قريبة من العاصمة الرباط، حيث يقع مصنع مجموعة ستالنتيس لإنتاج سيارات بيجو وستروان وأوبيل، وأصبحت اليوم تمتد على مساحة تقدر ب 442 هكتار. بالإضافة إلى هذا، يراهن المغرب على تطوير القطاع الصناعي وتحسين جاذبيته من خلال إنشاء مناطق صناعية في مختلف المدن وإقرار حوافز مالية وضريبية وتسهيلات من أجل جذب الاستثمارات وخلق فرص عمل وزيادة حجم الصادرات، حيث بلغت الاستثمارات في القطاع الصناعي في 2022 نحو 33.9 مليار درهم، وهو ما دفع القطاع إلى تحقيق إيرادات قياسية وصلت إلى 800 مليار درهم بنسبة نمو بلغت 22% على أساس سنوي بحسب نتائج دراسات نشرتها وزارة الصناعة والتجارة. ويمثل الرأسمال المحلي المستثمر في الصناعة الأغلبية بحصة تناهز 71% مقابل رأس مال أجنبي يمثل الثلث. وتأتي فرنسا وأمريكا وإسبانيا وحتى ألمانيا وكوريا الجنوبية وبطبيعة الحال الصين على قائمة أكبر المستثمرين وفقا لنتائج الدراسة. في هذا السياق قال وزير الصناعة والتجارة المغربي إن الشركات الصغرى تمثل أكثر من نصف الشركات العاملة في الصناعة، فيما تمثل الشركات الكبرى 9% فقط، وهذا عكس ما يعتقده البعض بخصوص
هذا القطاع. ويتوجه القطاع الصناعي في المغرب بشكل كبير إلى التصدير، حيث تمثل إيراداته في التصدير نحو 46.1% من الإجمالي للصادرات. وتأتي الصناعات الغذائية في المرتبة الأولى بإيرادات 184 مليار درهم، ثم صناعات الكيمياء وشبه الكيمياء 184 مليار درهم أخرى، ثم صناعة السيارات بقيمة 143 مليار درهم وفق الدراسة التي شملت حوالي 11,000 شركة. كما يترقب المغرب حسب تصريح وزير الصناعة والتجارة استثمارات جديدة في المناطق الصناعية بمدينة القنيطرة لخلق 19,000 فرصة عمل جديدة. كذلك أدى تزايد الطلب على المساحات الصناعية في المغرب إلى توسيع مساحة ثاني أكبر منطقة صناعية في المملكة بواقع 100 هكتار إضافية، استعدادا لاستقبال مشاريع جديدة مدفوعة بدينامية ميثاق الاستثمار الجديد الذي يقدم حوافز مالية تصل إلى 30% من إجمالي الاستثمارات. وتوجد بالمغرب عدة مناطق صناعية أكبرها بمدينة طنجة في الشمال على مساحة تناهز أكثر من 517 هكتار، حيث يقع مقر أهم مصنع سيارات في أفريقيا تابع للشركة الفرنسية رونو. والمنطقة الصناعية الثانية والتي توجد بمنطقة القنيطرة قرب العاصمة الرباط، حيث يقع مصنع مجموعة ستيلينتيس لإنتاج السيارات مثل بيجو وسيتروين وأوبيل. وأصبحت اليوم تمتد على مساحة تناهز 442 هكتار. كما تعتزم شركة ستيلينتيس لصناعة السيارات ضخ استثمارات جديدة في المغرب بقيمة 300 مليون يورو بهدف مضاعفة قدرة إنتاج مصانعها بمدينة القنيطرة إلى 400 ألف سيارة، حيث تصل الطاقة الإنتاجية الإجمالية لمصانع السيارات في المغرب حالياً حوالي 700 ألف سيارة. كما أن التوسعة تهدف لتعزيز عرض العقار الصناعي والاستجابة لاحتياجات المستثمرين تماشياً مع الدينامية التي خلقتها الشركات المصنعة للسيارات، حيث يشتغل إلى جانبها عدد من الشركات المحلية المغربية والأجنبية لتصنيع مكونات السيارات. وتراهن المملكة على تطوير القطاع الصناعي وتحسين جاذبيته من خلال إنشاء مناطق صناعية في مختلف المدن وإقرار حوافز مالية وضريبية وتسهيلات من أجل جذب الاستثمارات وخلق فرص عمل وزيادة حجم الصادرات. وتم توسيع المنطقة الصناعية الجديدة بعدما تم بيع أكثر من 90% من المساحة الأولية وبناء وحدات صناعية على أكثر من نصف الأراضي المتوفرة، وهو مؤشر على قوة الطلب على العقار الصناعي في المناطق القريبة من العاصمة الرباط، والتي تتوفر على وصول سلس إلى الطرق السريعة وكذلك السكك الحديدية فائقة السرعة. كما تستهدف مجموعة رونو الفرنسية رفع القدرات الإنتاجية في المغرب إلى 500,000 سيارة سنوياً العام المقبل من 450 ألف سيارة حالياً بحسب محمد بشيري المدير العام للمجموعة في المملكة خلال مؤتمر صحفي الشهر الماضي بمدينة الدار البيضاء. كما بلغت إيرادات مجموعة رونو المغربية خلال العام الماضي ما يعادل 62.5 مليار درهم، تقريباً 6.2 مليار دولار، بارتفاع يقدر ب20% على أساس سنوي. وتمثل صادراتها أكثر من ثلث صادرات قطاع صناعة السيارات المغربي، لتحتل صدارة القطاعات التصديرية في المملكة. وتتجاوز قيمتها قيمة صادرات الفوسفات التي تراجعت مع هبوط الأسعار في الأسواق الدولية. بالإضافة إلى هذا، بلغ إجمالي ما أنتجته مجموعة رونو المغرب العام الماضي 380 ألف سيارة بارتفاع تقريبا 10% على أساس سنوي، وهو ما يمثل 17% من إنتاج المجموعة الفرنسية عالميا البالغ أكثر من 1.5 مليون سيارة. ويتم تصدير نحو 90% مما تنتجه المصانع الفرنسية في المغرب، والتي تصدر إلى 70 بلدا بواقع 340 ألف سيارة في العام الماضي، وبزيادة تقريبا 15% على أساس سنوي
بحسب إفادات محمد بشيري خلال المؤتمر الصحفي الماضي. وللعلم لدى رونو مصنعان في المملكة، الأول في طنجة شمال البلاد حيث يتم إنتاج 287 ألف سيارة، ليكون بذلك أكبر مصنع سيارات في القارة الإفريقية، إضافة إلى مصنع سوماكا في الدار البيضاء الذي أنتج 94 ألف سيارة وكان مملوكا للدولة حتى عام 2019. ويتوقع أن ترتفع نسبة المكون المحلي لدى مجموعة رونو في المغرب إلى 80% بحلول عام 2030، على أن تقفز مشترياتها من الشركات المحلية إلى 3 مليار يورو مقابل 1.8 مليار يورو العام الحالي، وهو ما يغذي الشركات المغربية الناشئة في مجال صناعة السيارات وينمي قطاع الصناعة عموما داخل المملكة. كما أكد رئيس الحكومة عزيز أخنوش أن المملكة المغربية تمكنت سنة 2023 من تصنيع سيارة في كل دقيقة، وذلك خلال الدورة الثانية لليوم الوطني للصناعة بابن جرير. وشدد على أن هذه الاستراتيجيات الطموحة التي تمت مواكبتها بشبكة من البنية التحتية الصناعية واللوجستية على غرار ميناء طنجة المتوسط الذي يحتل المرتبة الأولى في حوض البحر الأبيض المتوسط وأفريقيا، وشبكة طرق سيارات تضم 1800 كيلومتر، إضافة إلى تعبئة أزيد من 13 ألف هكتار من العقار الصناعي، وخلق حوالي 150 منطقة صناعية. في هذا السياق تنكشف فرص ضخمة أمام المغرب، وحتى أكبر من التوقعات السابقة التي رسمها القادة المغاربة لجلب كبار مصنعي السيارات للمملكة. فلقد أعلنت العلامة الألمانية فولكسفاغن عن إمكانية إغلاق بعض مصانعها في ألمانيا بسبب التنافسية وارتفاع كلفة الإنتاج مقارنة ببلدان أخرى دخلت هذا المجال، ومن بينها المغرب. وتعتبر ألمانيا أكبر مصنع للسيارات في أوروبا رغم تراجع حجم الإنتاج الذي انتقل من 4.6 مليون سيارة سنة 2019 إلى 4.1 مليون سيارة في السنة الماضية، أي بانخفاض نصف مليون سيارة. وبهذا دخلت صناعة السيارات الألمانية بمختلف علاماتها في مرحلة بحث عن فضاءات أخرى توفر بيئة إنتاج بتكاليف أقل تسمح لها بتسويق سياراتها في سوق تنافسي. وكما نقول مصائب قوم عند قوم فوائد، فهل تكون مصائب الشركات الألمانية في ألمانيا ذات فائدة للمغرب؟ بلغة أخرى، هل برأيك عزيزي المشاهد سيستفيد المغرب من هذا التحول العالمي وينجح في استقطاب علامات أخرى بعد رونو ونيسان وتحالف ستيلنتيس وبلوغ إنتاج 1,000,000 سيارة سنويا في الأشهر القليلة القادمة، خاصة وأن قطاع صناعة السيارات بالمغرب أصبح أول قطاع مصدر في المملكة عبر أزيد من 260 شركة مغربية وأجنبية، ويطمح البلد الناشئ في إفريقيا لإنتاج 1,000,000 سيارة في أفق 2026. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى تأتيكم حلقاتنا أولا بأول، والتي تأتيكم كل يوم أحد وخميس على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمد القروي، أراكم في الحلقة القادمة إن شاء الله.